السلام عليكم، مساكم بالخير. بون هذا اسانسور تاع لابارتمون. جبنا لكم اليوم ان ابارتمون بمدينه سطيف، جايه في السيزيام ايطاج. البلوك فيه 9 ايطاج وهي جايه في السيزيام ايطاج بمدينه سطيف، بلاصه يعيطوا لها الباز. لونيفرسيتي بيان سور، لونيفرسيتي الجامعه تاع الباز، توال نادي المحامين. دونك لو ريبير تاع لابارتمون هذه هو نادي المحامين بالباز. بون هذه لابارتمون اف 3 فيها 70 متر مربع، 70 متر كاري، مولاها معودها كما كنشوفوا فيها اف 3 دوبل فاساد. عنده 3 ايام ملي عندها 3 ايام ملي وجد لابارتمون هذه، عودها كامله في عود فينها ازيرو كما كتشوفوا. حتى الحيوط دارهم اوندوي جينيرال، اوندوي جينيرال، ومن بعد دار لا بانتير كما كتشوفوا فيها. مخدومه خدمه نظيفه ضاويه، ليفري فونسي، البيع والشراء عند النوتار. بلافون هذه لابارتمون هاي فرغانه، اي واحد انتريسي ويشريها راح يسكن في ساعته. نظيفه لابارتمون نظيفه، مولاها معوده كما كتشوفوا فيها كامله دوبل فاساد الله يبارك ضويه. صالون لقاو بعد ان بالكون، ان غرون بالكون هكذا. لاكور قلت لكم جايه في السيزيام ايطاج، سيتي كلوتوري avec ascenseur, appartement avec ascenseur. نفهموا مليح avec ascenseur. وقالنا مول l'appartement باللي chaque 15 jours يجيو يديروا لونتروتيان تاع l'ascenseur. chaque 15 jours قدام كل سمانه. قال لك كل سمانه. مول l'appartement قالنا chaque semaine يجيو يديروا لونتروتيان تاع l'ascenseur. بون شومبر نيميرو 1 كما كتشوفوا فيها لا شومبر نظيفه، لا شومبر بيان سور. البري نعطيوكم على الاخر. مزال ريحه لا بينتور نشموا فيها، باسكو قلت لكم عندها 3 جور ملي وجدت برك هذه لابارتمون. لا بينتور نشموا في الريحه تاعها. البالكون يخرج لا كويزين، يخرج الصالون ويخرج لا شومبر، سما يبين لا شومبر. يقدر باغ اكزومبل تقدر هنا تحل تلقى معنا بورت بالكون اللي حاب، باسكو البالكون راهو هاك تشوف البالكون. يقدر واحد هنا يدير بورت بالكون، يريب لهنا يحب يموديفي باغ اكزومبل يقريبها بورت بالكون باش تخرج البالكون. كل واحد ولو تاعو. انتريبتور روحو شومبر نيميرو 2 كيما هذه باغ اكزومبل. هاي محلوله هكذا. حابين لكم انا امون افي كون لابارتمون هذه تاعينا كنا نقلبها هكذا. كنا في فاساد نيميرو 1، هذه فاساد نيميرو 2. هاي اليونيفرسيتي الإقامة الجامعية تاع الباز. الكرون بولفار ترامواي يعقب منا. أنا في الكرون بولفار كلش واكم لهنا باش يكون في عند الجميع. سيام، ليسي، إيكول بريمير، الحوانت كامل لهنا، القهوة كلش لهنا كلش. هذه لا شومبر. ابارتمون نظيفة حلوة، اللي يشريها يسكن في ساعته ما عنده ما يبدل. مولا عاود كلش كما كتشوفوا فيها. حنا جينيرالمون نحكمو غير ليزابارتمون المخدومين.
دونك اللي يشريها ما عنده ما يبدل، يحط يركب ليستر تاوعو ويجيب قشو ويسكن. درنا شومبر 1 شومبر 2 حاشاكم هنا تواليت نظيفه، تواليت افيك ان بوست بلافون بي في سي سبوت هكذا، كورديون ندير كورديون هو ما في الحمام ما نقولش حمام باسكو ما كانش الكسب، ما كانش شوفاج. دوشات ومخليه كيما مش ندير يعني كيما نقول قصعه، ما ندير والو كيما تشوفوا فيه. جو حمام مي موش حمام باسكو ما كانش شوفاج. هنا ندير المري، ندير ان ميروار، وندير هنا افابو صغير لهنا كوتينا فيها 70 متر مربع، بلافون بي في سي. هنا فيني كورديون هو حاب يدير كورديون، ندير كورديون هكذا، هاكم تشوفوا كيف كورديون. كورديون مليحه لا فات كورديون، مام انا في الدار تاعي ندير كورديون هكذا، ندير في ندير كورديون ثاني ما يحكمش بلاصه وخير قال من لي بورت باسكو لي بورت تحلي ويلي يجينيك لا بورت مي كي كورديون سي بلي براتيك. هذا مكان واش بون، هذا الهول كيما تشوفوا فيه. دوكا نروحو هذه بس شميني، هذا بس فرنو لهنا، هذه بلاصتو غازو في العقب كلشي بيان سور. كويزين ضاوية الله يبارك، ابارتمون ضاوية الله يبارك كيما تشوفوا فيها. هاي لا كويزين الارض كامله الله يبارك معوده، كامله باركي مليحه لابارتمون، نظيفه صغيره مينيون كيما حلوه هكذا. ديجونكتور ثاني، كابل تاعش كاين الانترنت. كاين معك الانترنت، كاين الانترنت ما كنتش على بالي. الخيط تاع الانترنت، دونك الانترنت كاينه او معقب مولاها الانترنت كيما تشوفوا. الباب تاع الدخله هكذا، ونوريو كويزي كالعاده هكذا. بلافون اون بي في سي حتى كي طفيو الضوء، ضاويه لابارتمون ضاويه دوبل فاساد كيما كنت نقول لكم. هنا كاين لوجيا مخدومه، لوجيا حاجه عين قليله هنا العين، شوف بان انيام لا مارك انيام جديد ناف كيما تشوف فيه. يمشي كل حاجه. سيتاندو الفيدرا لا بومب سيلونسيوز، هاي لا بومب تيقلب غني طويز ابارتمون هذي. بلافون مخدوم ثاني اون بي في سي، مولاها راه معودها مره باش يكون في عندكم، مولاها راه معودها كامله. شوفوا لهنا مع كوم بولفار طيب تاع الترام من لهنا. لونيفرسيتي بيان سور، انا كنت نقول في لا فيديو لونيفرسيتي كلشي لهنا، كلش كاين هنا. انا رانا مع الكون بولفار هكذا، درنا كلش نورمالمون ما نسينا والو. سي بون درنا كلش ما نسينا والو. نعطيكم الريزومي. ابارتمون اف 3 جايه في السيزيام ايطاج بمدينه سطيف، بلاصه يعيطوا لها باز، توال لونيفرسيتي، توال الجامعه.
والروبير تاع لابارتمون هذي وين الباسيمون هذي نادي المحامين اون فاس نادي المحامين. ابارتمون بلاسونسور افيك اسانسور. وباش تكون في علم الجميع هذا الاسانسور راه فيه لونتروتيان كل سمانه يجيو يفيريفيوه ليسونسيال. نعطيكم نيتواياج تاع النيتواياج يجيو يديروا نيتواياج. دونك كاين اون ايكيب لهنا يجيو تاع البلديه يديروا نيتواياج جينيرال تاع من هما تاع لاكناب تابعين لاكناب يجيو يديروا نيتواياج كيما كاين هنا مول دابارتمون نيتواياج جينيرال تاع لا سيتي هذه كامله وتاع لي سيتي بيان سور راهم هنا كاملين. دونك لونتروتيان راه كاين في لا سيتي هذه سيتي كلوتوري بيان سور قلت لكم فيها 70 متر مربع. ليفري فونسي تاعها راه واجد البيع والشراء عند النوتار. لابارتمون معاوده دوبل فاساد مخدومه مولاها معاوده كامله كما كتشوفوا فيها. تركب الفرن تاعك تجيب قشك تركب اليسر تاعك وتجي تسكن بالصحه. ولهنا مولاها راهو طالب من الاخر 760 مليون. نعاود مولاها راهو طالب من الاخر 760 مليون. اي واحد انتريسي يعيطنا في التليفون اللي تعرفوه كامل اللي هو 06 61 59 91 96 وبالعربيه 06 61 59 61 69. كيف تعين الداء الاخر نسيت فيسبوك تاعي 96. نعاود سامحوني عييت الله غالب 06 61 59 91 96. قلت لكم انا 69 سامحوني 96. تروحوا لي باج فيسبوك تاعنا. باج الاولى هي اون فرونسي خير ميزارا والثانيه اللي هي اون فرونسي خير ميزارا ايموبيلي. تروحوا اليوتيوب تكتبوا كاين يجمع لكم يوتيوب كاين يجمع لكم يوتيوب لا هذا سي كمال يوتيوب بالعربيه ويوتيوب بالفرنسيه. خونا مدار خونا من بكري وحبيبنا وصاحبنا ونعرفوا من بكري ملي كنا نقراو وشفناه وفرحنا بزاف به ونحبوه بزاف ومول لابارتمون هذا راهو نعم الرجال نقولوها بدون مجامله راهو نعم الرجال وصديق الطفوله. نكملوا الفيديو لاباج فيسبوك دوزيام اللي هي خير ميزارا ايموبيليي. تروحوا اليوتيوب تكتبوا ان فرونسي خير ميزارا ايموبيليي. نقول لكم كان معكم في التعليق كالعاده خير ميزارا. سلام.